مضايق ولا ماشي تقبل وين قاعد الله يبارك سهل يا قلبي ما طلعنا على السلامة على بتروح 100 جنيه بتروح
مفيش منبر مفيش منبر لو سولوا بعدك شلونكم ماجورين؟ والله زين. لا صبر ما هو؟ يجي قدام وين؟ الناظري هات الصور هاي
ماشي. قبل له وين قاعد؟ الله يبارك. سهل. هلا بيك هلا بعد روحي اشرب طبيعي النايه اشرب طبيعي النايه ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا طبيعي طبيعي سكته والله سكته. مشيني ما حكيت يا ولد
وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زاير كبير يلا اخوي شلونك ما ثاني كنا كبير بالنسبه للبقره وين احنا؟
ما ينفعش.